0-0. مرحبا، السلام عليكم، كيف حالكم احلى متابعين؟ ان شاء الله راح نجيب لكم نستعرض لكم اليوم تطبيق بحول اي ملف سواء مؤثرات صوتيه او الفيديوهات بشكل عام لصوت، وكيف نضيفها على الفيديو على برنامج اي موفي او على اي برنامج تاني، يعني طبعا كله بنفس الطريقه، يعني من برامج المونتاج. خلونا الان نروح ننزل التطبيق ونرجع هنا. طبعا هنبدأ الآن بالشرح، لكن قبل البدء بالفيديو لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ولحتى يصلكم كل جديد من قناة متنوعات وغرائب. خلينا نروح ننزل التطبيق. الثامنة مجرد يتعذر منطقة السدون. هنضغط على اب ستور. طبعا هنا تحويل الفيديو، حط البحث. اسم البرنامج هنكتب تحويل الفيديو. هيجينا هنا تحويل الفيديو لا صوت. ايوه تحويل الفيديو لا صوت وتشغيله بالخلفية. طيب تحويل الفيديو لا صوت وتشغيله بالخلفية. Video to MP. هاي مسافة اسمنا To MP. فيديو تو ام بي. Easy converter. 5 stars. 5 مسافة. حلو. الآن أنا منزل، طبعا أنا منزل التطبيق فمش بحاجة إن أنزله. راح أروح عليه. يتعذر مبدل التطبيق. مجلد صورة وفيديو. 6 تطبيق. فتح مجلد صورة. Yaochu Zuna. استوديو. تحويل الفيديو. تحويل الفيديو نضغط عليه. الفيديو عنوان IMG. 1400. الفيديو Medium. Mod. 2. طبعا هنا واحد عندنا من الفيديوهات، قم بأخذ تشغيل زر. هنشغله نشوف إذا هو ولا لا. طبعا هنا هذا مؤثر صوتي تمام. راح نروح هنا الفيديو Medium. Mod. قم بالاختيار. عندنا قوم بالاختيار. تشغيل. عندنا تشغيل، هذا بدنا شيء لأنه إحنا شغلناه. تحويل الملف. عندنا تحويل الملف. تنبيه. حقل النصب. جاري التحرير. Medium. نمط الحرف. احنا بقولنا هل تريد تغيير الاسم علامة السؤال؟ هل تريد تغيير الاسم؟ طبعا انا هضيف له مثلا ميم. دقيقة. حرف. يتعذر منطقة لدن. يتعذر منطقة لدن اسمه لدن. طبعا انا هكتب يتعذر منطقة لدن اسمه لدن. ألف منصورة. مثلا فراغ. على السريع من ميم. كم. تنميم. فراغ. مسافة. كم. انا سميته كم. أدلاء. حفظ. تنميم. رسالة. تم التحويل بنجاح. تم التحويل بنجاح. OK. نضغط اوكي. Medium. Mod. طبعا هنا ملفات صوت. ملفات الصوت. ايوه. تعديل. تقنية. RK replay. IMG. RK replay. IMG. ايوه كم. ايوه. قم بالاختيار. تشغيل. زر. اذا بدنا نوصل تشغيل طبعا هيشتغل بشكل صوت، او بدنا نضغط هنا نشر. زر. نشر. المزيد. طبعا اول شيء بدي اروح احضر فيديو بسرعه موفي. دقيقه بس. يتعذر منطقة تحويل. عندنا هنا بدنا نختار واحد من الفيديوهات. الفيلم الخاص بي. إضافة مشروع أو مقطع ترجيح. هنا بس فيلم. طبعا نفس الشيء الفيديو شو يعني معروف انه هنختار اي مقطع من الفيديوهات. اليوم تحديد. زر. اليوم قام بإنشاء 11 من تموز 2019 المدة 2 دقائق 48 9 ثواني. اليوم تحديد. قام بإنشاء هاي هنا. 11 من تموز 2019 المدة 10.3 ثواني. انا بدي اوصل هنا. أنشاء فيلم. هاي بدي احط مؤثر هاي صوت سيارة هنا. أدراج تحرير اختبارات تراجع تشغيل. كمثال. طبعا انا لقيت ايوه. طبعا الصوت كأنه طبيعي. بروح هنا استوديو تحويل الفيديو. تحويل الفيديو. اضغط مرتين للذكر. تحويل الفيديو. بضغط عليها وبعمل مشاركة. البريد. مسألة. طبعا اذا بدي ابعث الى ماسنجر بنفعش ببعث الى ماسنجر لاصحابي على شكل رسالة صوتية. اما بضغط هنا رسالة. مسألة أمامي. طبعا بيجيب اذا عندك فيديو شو بقول لك يعني نسخ الى فيديو شو. بضغط هنا نسخ الى موفي. طبعا عدل هيحولنا على موفي. تحديد. أنشاء أخر المشاريع الفيلم الخاص بي 1. الفيلم الخاص بي 3. المشاريع الموجودة. الفيلم الخاص بي. الفيلم الخاص بي. المشاريع الموجودة. الفيلم الخاص بي. هاي هنا المشاريع. بضغط على هذا الخاص بي. وهاي دمجته مع واحد من الفيديوهات اللي عندي. تراجع تشغيل.
هاي نسمعنا يعني هي مجنونة مع اي مقطع فيديو شغلة سهلة كتير. أظهار الفيلم الخاص أظهار المساعدة الفيل أظهار المساعدة الفيلم عودة زي ما سمعنا يعني ها. حدث زر الفيديو تشغيل تحرير 7 الفيلم الخاص بي مجموع زر طبعا زي ما سمعنا هاي حولناه. الفيلم إضافة مشروع أو مقطع تحويل. طبعا شرح نظري على السريع انه بنروح نعمل نختار الفيديو اللي بدنا اياه. هاي يجينا خيارات نضغط على زر تحويل يعني تحويل بيجي لنا يعني نحط اسم للعنوان بنقص تحويل. اذا بدنا نشغله بنشغله. بدنا نضيف على مؤثر صوتي بنروح نعمل مشاركة نحط نسخ او موفي او فيديو شو ونضبط الصوت ونضبط كل اشي مع بعض. طبعا بتمنى انه الشرح كان حلو وخفيف ومفهوم واي اشي بدكم اياه انا هجيب عنه بالتعليقات ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعة واي اشي احنا راح نجيب عنه ان شاء الله. وان شاء الله يكون عجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.